السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام في هذه الحلقة المباركة. أنا معكم شعيب الحسيني الندوي، وموضوع حديثي معكم اليوم روح التسامح في الإسلام. أنا اخترت هذا الموضوع لما أرى من الخلاف الشنيع والاختلاف البغيض المشؤوم بين الأحزاب والجماعات والحركات الإسلامية التي تعمل في حقل الدعوة والفكر الديني. فأقص لكم قصة بداية كما ذكرها الإمام ابن إسحاق رحمه الله في كتابه السيرة. إن وفد نجران قدم المدينة المنورة ودخل على النبي صلى الله عليه وسلم المسجد النبوي، فكانت صلاتهم، فقاموا ليصلوا، ولكن الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين أرادوا أن يمنعوهم، لأنهم يصلون في المسجد النبوي صلاتهم المخالفة لصلاة الإسلام المعارضة لعقيدة التوحيد. فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال للصحابة: دعوهم، فإنهم قاموا واستقبلوا المشرق وصلوا صلاتهم. هذه هي روح الإسلام، روح الدعوة الإسلامية. بينما نرى في الأحزاب والجماعات الإسلامية المختلفة تناحرا وتشاجرا وتخالفا وتباغضا وتناحرا شديدا وتشاحنا، وهذا ليس من الإسلام شيء. إن أشد ما يرزق به المسلمون اليوم هو التعصب، ولست أقصد بالتعصب هنا اعتزاز بالعقيدة أو الفكر والرأي الذي يقتنع به صاحبه بمحض اختياره، ولكن المعيب من التعصب انغلاق المرء على فكره ورأيه واعتبار الآخرين خصومه وأعداءه. فإن هذا الموقف المنغلق الزائغ يهدد كيان المجتمع المسلم، وينشئ جو العنف والكراهية والبغض والشحناء بين الأمة الإسلامية، بل ربما يفضي إلى اشتعال الحرب بين أبناء المجتمع الواحد. إن الإسلام يعالج قضايا البشر كلها والمشاكل العملية بأسرها، فإنه يثقف المجتمع الإنساني على أسس شريفة وأصول متينة، ويرسي الثقافة الرشيدة التي تؤسس التسامح لا التعصب، والتعارف لا التناكر، والتناصر لا التناحر، والحب لا الكراهية، والحوار لا الصدام، والرفق لا العنف، والرحمة لا القسوة. هذا هو الإسلام. فأنا أذكر لكم بعض المبادئ والأصول الرئيسية التي لا بد منها للعامل في حقل الدعوة الإسلامية بالاشتراك مع الجماعات المختلفة. إن أول الأصل نقتبسه من القرآن الكريم أسلوب الحكمة والدعوة إلى الحوار والجدل بالتي هي أحسن. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. إن العامل في حقل الدعوة ينبغي له الاجتناب من المراء المذموم ولدد الخصومة الذي يفضي إلى إيغار الصدور وإثارة الفتنة وإنشاء الضغينة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم نبه بذلك وحذر من هذا الموقف، فإنه قال: إن أبغض الرجال إلى الله الألد الخصم. فإن أسلوب الحكمة واختيار الأسلوب الحكيم في الخطاب الديني حتى مع غير المسلمين يجب وينبغي للمؤمن العامل والداعي إلى الله. فكيف بك أيها السامع بالذين يعملان في حقل الدعوة على مناهج مختلفة وانتماء إلى جماعات متنوعة؟ هل يجوز أن يكون الأسلوب فيما بينهما أسلوب التناحر، أسلوب البغض والشحناء،
أسلوب العداء هذا ليس من الدين شيء. والأصل الثاني يجب معرفته أن الاختلاف الواقع بين الجماعات المختلفة والحركات المتنوعة في حقل الدعوة الإسلامية إنما هو اختلاف التنوع لا اختلاف التضاد. هذا أصل كبير، أصل مهم. الاختلاف الرائج بين المذاهب المختلفة الفقهية وبين الجماعات المختلفة المنتمية إلى أفراد مختلفين من أصحاب الدعوة والتربية والفكر الإسلامي، ليس هناك اختلاف التضاد بينهم، لأن كلهم يعملون لأجل خدمة الإسلام ونصرة الدين. فإذا كان الغرض الموحد بينهم هو خدمة الإسلام ونصر الدين، فكيف يجوز الاختلاف بينهم على أساس المسائل الفرعية؟ ثم الأمر الآخر اعتبار التعددية واقعا لا محيد عنها. التعددية بين الجماعات موجودة ولا بد منها، لأن كل جماعة لا تستطيع العمل في كل مجالات الدين، ولا تستطيع أن تشمل كل جوانب الدعوة والفكر الإسلامي بمنهجها الواحد. لا بد من وجود الجماعات المختلفة والحركات المتنوعة العاملة في مجالات اجتماعية، في مجالات سياسية، في مجالات فكرية، في مجالات عملية، في مجالات علمية، في مجالات دعوية. كم من المجالات المختلفة موجودة لخدمة الإسلام، فكيف يجوز أن يكون الجماعة الواحدة تعمل في ميدان الإسلام بمفردها دون الاستناد أو التعاضد بالجماعات الأخرى؟ فهذه التعددية واقع لا محالة عنه، بل محمود ونافع لخدمة الإسلام. فالحركات التي تعمل لا يجوز أن يكون بينهم اختلاف التضاد، بل يجب أن يكون بينهم اختلاف التنوع كما ذكرت سابقا. ثم الأصل الآخر في هذا الأمر يجب أن يكون قدر من التفاهم بين الجماعات المختلفة، بل أنا أتقدم وأقول ينبغي أن يكون هناك نوع من التعاضد بين الحركات والجماعات الإسلامية. لماذا أقول هذا؟ لأنك أيها العامل منتميا إلى جماعة أن تخدم الإسلام كله بنفسك وحدك، بل إذا أنت تريد أن تخدم الإسلام حقا فعليك أن تساعد أخاك الآخر الذي يعمل في حقل آخر وفي مجال آخر بغرض إسلامي ديني، فإذا بذلك تستطيع أن تكمل عملك في حقل دعوتك ويتم النفع وتتحقق الفائدة لجماعتك أيضا إذا عملت الجماعات الأخرى في المجالات الأخرى. ثم الأصل الآخر الوقوف في القضايا المصيرية كبنيان مرصوف صفا واحدا. وهذا الأمر الذي أنا أذكره أخيرا مهم جدا. يجب الارتفاع والترفع عن كل رايات حزبية وجماعية لخدمة القضايا الأصولية للإسلام. إذا كان الأمر أمر الدين، إذا كانت القضية قضية المسلمين جميعا، فلا يجوز أن يكون هناك التحزب أو الحزبية للجماعات والحركات، بل ينبغي الترفع عن رايات الحزب والانتماء إلى الإسلام وحده، مع الاحتفاظ على الخصائص الجماعية والحركية والمنهجية الموجودة للجماعات المختلفة، ولا بأس بها، ولكن الصف الواحد يجب أن يقوم، ولكن المنصة الواحدة يجب أن تكون،
ولا بد من الرصيف الواحد يجب أن يأتي كل قادة الجماعات المختلفة إليه لخدمة الإسلام إذا كانت القضية قضية المسلمين جميعا، مثل ما نرى اليوم أن القضايا التي تهم المسلمين في بلادنا الهند وفي كل العالم الإسلامي وفي كل العالم البشري، إن القضايا قضايا مشتركة بين المسلمين جميعا، سواء كانوا من أحزاب وجماعات وحركات مختلفة. فيجب إنشاء المنصة الواحدة وإنشاء الجبهة الواحدة لكل الجماعات لمجابهة ولمواجهة ولمقاومة هذه القضايا المشتركة، وبدون ذلك لا يمكن نصر الدين ولا يمكن القيام بكمال الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. وفي المقطع التالي أنا أذكر لكم بعض الأمثلة والنماذج من سلفنا الصالح التي تدل على التسامح الموجود بين السلف الصالح والعلماء السابقين. بارك الله فيكم وأشكركم على استماعكم إلى كلمتي، جزاكم الله خيرا، إلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.